إخواني أخواتي السلام عليكم ومرحبا بكم في درس جديد من تعلم اللغة الفرنسية. Bienvenue mes chers frères et sœurs, j'espère que vous allez bien. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. Avant d'entamer la leçon d'aujourd'hui, nous allons revoir rapidement ce qu'on a vu précédemment. قبل ما ندخلوا في درس اليوم غادي نشوفوا بعجالة الدرس اللي شفناه في الحصة الماضية. دونك الدرس السابق كان على الأحرف الأبجدية l'alphabet français. قلنا أن الأحرف الأبجدية هما 26 حرف اللي كينقسموا إلى قسمين، 6 ديال لي فويل 6 ديال الحروف الصوتية و 20 ديال لي كونسون 20 ديال الحروف الصامتة. لي 6 فويل كانوا هما A E I O U Y و 20 حرف اللي بقات كلهم كتسمى دي كونسون B C D G H etc. شفنا ايضا الدور ديال لي فويال، قلنا ان لي فويال الدور ديالهم هو نفس الدور ديال الشكل او الحركات في اللغه العربيه، الفتحه الكسره الضمه etc. شفنا دي سيلاب، لي سيلاب هما مقاطع اللي كيكونوا كلمه. لي سيلاب ce sont les différents sons qui constituent un mot. كلمه كتكون من عده مقاطع. شفنا باغ اكزومبل لو مو بانان، بانان فيه 3 المقاطع با نا ن بي ا ان ا ان او مثلا. اليوم غادي نشوفوا دوطخ سيلاب اوسي، وغنشوفوا ايضا كلمات اللي فيهم حرف جي اي سي. علاش؟ لان هاد حرف جي سي عندهم واحد الميزه ديال انهم ممكن يتنطقوا بشكلين مختلفين. جي ممكن تنطق جي، ممكن تنطق جي. سي ممكن تنطق سي، وممكن تنطق كا بحال لا لتر كا، على حسب لو فويال اللي غيجيو وراهم. دونك بقاو معنا غادي نشوفوا اون ديتاي هاد لي سيلاب وامثله ايضا. دونك كما قلنا يا اخواني اخواتي غادي نشوفوا لا بارتيكولاريتي ديال لي لتر جي اي سي. دونك اون فا كومونسي بار جي، غادي نبداو بلا لتر جي. Alors, G حداها أ كتقرا كا كا، وأحسن طريقة باش تعقلوا عليها هي أمثلة. مثلا كار، كار محطة. جي حداها أو كتقرا أيضا جو جو. gobelet par exemple. gobelet كاس ديال بلاستيك gobelet. G حداها U كتقرا غو، بحال مثلا غير. دونك هاد 3 د لي فويال A O U ملي كيجيو ورا جي كتقرا غ. دونك جي ا غا، جي او غو، جي يو غو. جي ا غا كوم غار، اولا نقلبوا على امثله اخرى كوم غاراج باغ اكزومبل. غاراج. الا عقلتوا على الامثله غادي يساعدوكم باش تعرفوا امتى كتقرا جي غا وامتى كتقرا جي جي. جي افيك او غو، مثلا غولف. كاين غوبلي وكاين مثال اخر غولف باغ اكزومبل. جي يو غو، غير كمثال اللي خدينا، او ناخذ مثال اخر غارونتي باغ اكزومبل. غارونتي اللي هو ضمان غارونتي. دونك جي ا غا كوم غار كوم غاراج. جي او غو غوبلي غولف. جي يو غو غير غارونتي. دونك نعقلوا بان ا او يو ملي كيجيو ورا جي كتقرا غ.
ودابا غادي نشوفوا الحاله الاخرى اللي فيها جي كتقرا جي ما كتبدلش. اذا نكملوا مع لا لتر جي ومع لي فويال اللي معاهم جي كتقرا جي ما كتغيرش، ما كتوليش كي كما شفنا في المثال السابق. دونك جي مع او كتقرا جو، جي مع اي كتقرا جي، و جي مع إيكغيك كتقرا جي كما شفنا قبل. إيكغيك و إي بجوجهم كيتنطقو إي. نشوفو أمثلة. Alors G مع E gentil par exemple, gentil. G مع I girafe. Donc gentil يعني ظريف. girafe زرافة. G مع Y gymnaste. Donc GE كتقرا جو، جي اي كتقرا جي، و جي Y كتقرا جي. avec E I Y G كتنطق جي، وكما شفنا قبل avec A O U جي كتقرا ك. احسن طريقه هي تلقاو امثله اللي ولا تشدوا واحد الامثله مثلا ولا جوج في اي حاله باش تعقلوا عليهم. هذه احسن طريقه باش يترسخوا لكم في دماغكم. ابري من بعد غادي تولي ملي تقراوها في اي كلمه واخا تكون للمره الاولى غتعرفوا واش كتنطق جي ولا كي. الوغ غادي نتابعوا، غادي نشوفوا دابا لا لتر سي. لا لتر سي، لا لتر سي حتى هي عندها الميزه ديال انها كتنطق مره سي ومره كتنطق كا، بحال لا لتر كا. اختارت كتنطق سي، اختارت كتنطق كا على حساب لا فويال اللي كتجي وراها. الوغ غادي نشوفوا امثله. ندير الاخر احسن، ça va être plus clair. سي اللي زدنا عليها او غتعطينا سو. نشوفوا مثلا سونتر، لو سونتر المركز مثلا، اولا سيركل دائره سيركل. اوكي دونك دابا غنشوفوا سي بلس اي حتى هي كتقرا سي. دونك اشاك فوا سي حداها اي كتقرا سي. مثلا سيترون، سيترون. مثل اخر سينما باغ اكزومبل، سينما سينما. سي حداها يغريك كتقرا سي ايضا. مثلا سيكل، سيكل دواره، مثلا سيكل دائره وكترجع. مثل اخر سيبر، سيبر. دونك حتى هي كيف جي مع او مع اي مع يغريك ما كيتغيرش النطق ديال سي، كتقرا سي. سي كتنطق سي، سو سي سي. وكما قلت لكم بالنسبه للجي احسن طريقه باش تعقلوا عليها هي تسجلوا واحد العدد من الامثله اللي غيساعدكم انكم تعرفوا امتى كتقرا سي سي وامتى كتقرا كا. دونك سونتر سيركل بالنسبه لسي او، سيترون سينما بالنسبه لسي سي اي، سيكل سيبر بالنسبه لسي يغريك. دابا غادي نشوفوا امتى كتقرا الحالات الاخرى اللي كتقرا فيهم سي كا. دونك الحالات اللي كتقرا فيهم سي كا، سي ملي كتكون حداها ا، كتكون حداها ا كتقرا كا. تفكروا وعقلوا على كافي باغ اكزومبل. مثلا
مثل آخر كنار. كنار وبطة. كنار. الحالة الثانية اللي كتقرا فيها السي ك هي ملي كتكون حداها او. دونك او سي او مثلا كتقرا كو مثلا كود. كود دو لا روت، لو كود بينال، قانون جنائي، كود دو لا روت قانون السير مثلا. وميم كود ديال التليفون اللي حنا بالدارجه كنقول ليه كود. الكود سي او دي او. دونك كود. مثال ثاني كوافور، الحلاق. كوافور سي او كوافور. الحالة الثالثة اللي كتقرا فيها السي كتنطق فيها ك هي اللي كتكون حداها او. سي بلس او كتقرا كيو. مثلا كوب. كوب اللي هو مكعب. مثلا كولتور اللي هي الثقافة. كولتور سي او كيو. Donc C plus A, K, comme café, canard. C plus O, كتعطينا co, code, coiffeur. C plus U, كتعطينا Q, cube, culture. كاين بعض الاستثناءات في هذه الحالة ديال السي مع A والسي مع O والسي مع U اللي كان الكلمة رغم أنها وراها A و U كتقرا سي، كتنطق سي ماشي كا. هاد الحالات كنضطروا نديروا واحد لو سين تحت السي اللي كيتسمى لا سي دي. لا سي دي. لا سي دي. الوغ سي دي هي ملي كالسي كنديروا تحتها واحد السي. مثلا الا بغينا نكتبوا فرونسي. فرونسي سي وراها ا ملي كتقرا سي، وباش تقرا سي كنديروا هاد لا سي دي تحت من السي. مثال اخر سا. سا باغ اكزومبل مثلا كتنعت كتقول هذا سا، سوسي و سولا سا. فاساد. لا فاساد. لا فاساد يعني لا فاساد جهة. فاساد ديال الدار فاساد. دونك رغم ان كاين حداها ا كتقرا سي. نفس الشيء بالنسبة للسي مع او. مثلا غارسون. الا خلينا بحال هكاك غتقرا غاركون ما عندها حتى معنى. دونك كنضطروا نديروا واحد لا سي دي باش نقراوها غارسون الولد. ماسون. الا ما درناش هاد لا سي دي غنقراوها ماكون ما عندها حتى معنى. دونك هوب كنديروا لا سي دي باش نقراوها ماسون اللي هي بناء اللي كيعمل في ميدان البناء. مثلا مثال ثالث لوسون. الا ما درناش لا سي دي ايضا غنقراوها لو كون ما عندها حتى معنى. دونك كنديروا لا سي دي باش نطقوها لوسون. بالنسبه لهذا المثال الثالث اللي هو سي بلس او. مثلا ديسو. كيلكان كي ديسو يعني شي واحد اللي مصدوم، جات من لا ديسيبسيون. ديسو لا دي كي ما عندها حتى معنى. دونك ديسو رغم ان السي وراها او كتقرا سي بشرط نديرو une سي دي تحت منها. reçu. un reçu. une facture, un reçu de quelque chose qu'on a payé. خلصنا بغينا un reçu اللي كنقولوا اللي حنا بالعربيه reçu. دونك سي ورا او. الا ما كانتش هاد سي دي غنقراوها كي غوكو ما عندها حتى معنى. دونك غنديرو من سي دي باش نقراوها reçu. دونك هادو هما الاستثناءات اللي كاينين كاينين كلمات اخرى بطبيعه الحال مي ملي نشوفو سي دي في السي اللي قبل ا او او غنقراوها سي وما غاديش نقراوها ك كما في الحالات اللي شفنا من قبل.
نتمنى تكون عجبتكم هاد الفيديو، نتمنى ايضا تكون فادتكم. ما تردوش الى عندكم شي اسئله ولا اقتراحات، ما تردوش تكتبوهم في التعاليق، غادي نجاوب عليهم كلهم. N'hésitez pas si vous avez des questions ou des suggestions à les mettre en commentaire, je me ferai un plaisir d'y répondre. نتمنى نشوفكم très bientôt. مع السلامه.